ونيس، انا نتفاعل شوية مع امين. شوف كريستو أنا يلزمو نبداو يتعوض. بال côté mercato. يلزمو يتعوض. يلزمو يتعوض، هذا لا سبيل اليه، خاطر l'un des atouts offensifs نتاع النجم الرياضي الساحلي هو كريستو، مع شوية بوتمان، اللي حاجة تحسب زاده لل staff انه لقى la bonne formule، عنده milieu terrain plus ou moins bien équilibré ب les étrangers وبالوليد عبيد، ويخلي un meneur de jeu قدام بوتمان. donc حسب رايي l'Étoile تنقصها quelques postes. نشوف اللي ينقصها un très bon attaquant، un attaquant décisif يحط pointe. الكوره، un attaquant de pointe. علاش هما n'avaient pas besoin d'attaquant de pointe قبل؟ ايه. على خاطر كريستو faisait l'affaire، هو même هو joueur de couloir mais il faisait l'affaire. ما كانش يظهر offensivement، ما كانش يظهر. لكن سامحني، توا الاولاد نحكيو على، قلت انت pointe، profil نتاع تسعه، نحكيو عليه تو في الكره العصريه، لازم يكون موجود، معناها كيما نتابعوا، لكن ماهوش موجود، ماهوش موجود في النجم الساحلي à mon avis. اكيد ماهوش موجود. النجم الساحلي ساعات يستعمل الشيخاوي. الشيخاوي. حاجه اخرى، un défenseur axial. انا حسب رايي ال défense نتاع l'Étoile parfois يعملوا des bêtises، يعملوا اخطاء كارثيه، donc ما جاوش معناتها un très bon test قدام l'Étoile. كان جيب un défenseur باش تقتل le futur عند l'Étoile. انت تلعب في كشيش وتلعب في ولاد معناتها natifs 2003 و 2004. c'est pas évident امير، راهو ال concurrence راهي. شوف، خلي حاجة مهمة برشا، انا à mon avis انت استراتيجي تاعي انه الصغار هذوما يلزمهم يلقاو معاهم des stars. ايام الحتميه في l'Étoile، تو الحتميه هي offensive، انك تعوض كريستو، الحتميه هذيك. هذيك انا معاك، هذيك كريستو تعوض، زيد معاه un attaquant de pointe و un défenseur axial، و l'Étoile تولي معناتها une équipe معناتها واللي يعرف محترمه برشا واللي يعرف تنجم توصل لبعيد. واللي يعرف.